السلام عليكم حبايبي، الحمد لله تكونوا بخير وعلى خير. راني اليوم جيتكم بان كاتو ان كيك نديروه للقهوه تاع العشيه، ولا نديروه مع الصباح. وليداتنا كيجيو من ليكول يجيو رايحين ليكول الصباح يلقاوه واجد يشربوا به القهوه، ولا لابخيميدي ان غوتي سي تو. المهم ان كيك فيه الباي فيه صوالحه كيما مؤلف. تطفاصون غادي نوريكم لي زانغريديون نبداو بهم. عندنا بسم الله 6 حبات تاع بيض حمينا، عندنا فاني اون سكر، وعندنا وحده تاع لا ليفور شيميك، زاز دو سيترون اوني ديجا الي رابي وراه هنايا. عندي 200 مليلتر تاع زيت، 150 مليلتر تاع حليب، عندي 200 غرام تاع سكر كريستاليزي، عندي لو ليكيد تاع تاع اورانج، وعندي هنايا 400 غرام تاع فرينه هنا، 400 غرام تاع فرينه مع فاني اون بودر. ونزيد من بعد راني ندير معاها ان ساشي تاع لو ليفور شيميك نديرها معاها. وما نسوش قرصه تاع ملح نديروها مع البيض. فاصون انا عندي الكاك هذا غادي نسيباري جون دوف وحده والبلون دوف وحده، غادي تشوفوا قدامكم كاع حنايا. غادي نبدا نسيباري البيض، نبدا نطلع البلون دوف وحده مع السكر وقرصه تاع ملح وشويه تاع فاني سكر فاني. ومن بعد نبدا نقعد كي نطلع كاع البلون دوف بيان كوم يلفو مع السكر، نبدا ندير لو جون دوف. اوكي غادي نبداو بسم الله. فوالا راني سيباريت الجون دوف وحده والبلون دوف وحده. غادي ندير معاه قرصه تاع ملح، شوفوا قرصه تاع ملح، ونبدا نطلع شويه ومن بعد نبدا ندير السكر بالعقل. ها هو هنا نوخر الجون دوف تاعي منا، ونجيب لو فاني نديره هنا مع السكر فاني مع السكر انصومبل. نبدا بسم الله. شوفي كي يبلي. دونك انا غادي نبدا ندير عليه الجون دوف غير بالعقل. حبس ندير لو زاز دو سيترون تاعي، وندير اون بتيت كويير ديال ليكيد تاع التشينا. هادو حسب الرغبه، سبا ديري كيما راني ندير انا لو غو. بصح انا باش الكاك تاعي نبغيه الريحه تجي شابه كي بدا يطيب، حدا الريحه تبدا تجي غيان ادير. فوالا نخلط هادو شويه. فوالا دوك نحبس الباتيغ. صايي كملنا مع الباتيغ.
نديرو دروك الفرينه، مازال الفرينه نديرو الزيت ولا الحليب. فوالا كما قلت لكم دروك غادي نديرو، راك تشوفوا فيه كي ولا هنا. شوفوا نديرو الزيت هو الاول. بسم الله. كما قلت لكم 200 ملل تاع زيت، راني نعاود لكم في المقادير، و 150 ملل تاع حليب، 150 ملل دو لي تياد، ايسانس 200 ملل تاع ويل. فوالا نخلط مليح كيما طول طون نقول لكم لا بوزيسيون تاع اللي تخلطوا بها لي كاك تاعكم باش ما يهبطلكمش. تجيبي من التحت وطلعي قلبي كيما هاك، ما تخلطيش كيما تخلطي هكا ديريكت، نو. هادي فو فيغ اتونسيون اللي نديره راني نقولها لكم كيما نخدم، راني نقول لكم راني نتا حاجه ماني زعما ندسها عليكم ولا. خلطنا درك داك الزيت تاعنا. شوفي كي تقلبي ما تلقاي زيت ما تلقاي والو. ها فوالا تقلبي كي شغل راكي ديري مع الباتور باش ما يهبطلكش هذاك البيض تاعك اللي طلعتيه والجون ديف مع البلون ديف طلعتيه بيان، ما يهبطلكش. ولا هبطلك الكاطو ما يجيكش طالع، ما يجيكش شباب، يجيك مقلص من الداخل، يجيك زعما حاجه ما كان لك نقولوها سي با لا بين. فوالا دوك نبدو الفرينه تاعنا. انا ديجا راني مسيرتها وكاع كيما نقول لكم دير. ها وين هنايا هذا فاني اون بودر. هنا غادي نبدا ندير شويه تاع فارين، 400 غرام تاع فارينه كيما قلت لكم، هذيك تاع لا فارين مع ليفور شيميك ان ساشي تاع فيها 11 غرام. فوالا وديري كيما قلت لك فوالا كيما هكذا. قلبي مليح باش لا فارين تاعك تخلط وتدخل بيان بداك الميلونج تاعك تاع البيض وتاع السكر والفاني والزيت. شوف انا لي ريسيبيون شويه صغارته كي يطلع لي البيض جا بليس، وتنا غير هذا سي ميو ساعه صغرتو سي با غراف نسلكوها ان شاء الله. والفوغ تاعي ديجا راه شعلته افون واحد 10 مينيت ملي شعلته باش يكون حامي. كي ندخل الكاك تاعي ديريه على 180 ديغري pendant 30 minutes jusqu'à 40 minutes. وكما قلت لك شاك فوا يفو ما تحليش الفوغ تاعك حتى تشوفيه لا بيان رومونتي بيان وتولي تشمي الريحه تجيك تاع الكاطو. عاده حلي ابري واحد 15 مينوت ماكسيموم، حلي ودخلي لو بيك تاعك هذاك. شوفي لا بات تاعك خرجت في داك لو بيك، يا غيان سيك صاي 20 مينوت ماكسيموم راه طاب لك. ولا شتي مازال خضر عاودي خليه يطيب لك، عاودي بلعي الكوشه تاعك وخليه يطيب. مي ابري 15 مينوت ولا 20 مينوت باش تحلي، ما تحليش ابري 5 ولا 6 مينوت سينو الكاطو يعاود يطيح وما يطلع لكش. دوك دخلت لي هاد الفتيته نكملها 400 غرام سيك ديريها كاع حسب البيض اللي درتيه. نجيب المول تاعي اللي غادي ندير فيه انا، هذا غادي المول اللي غادي ندير فيه. ها وينه حطيتها قدامكم تشوفوا. نكمل نخلط هذيك لا فارين اللي زدتها من الفوق، بقات لي تاع 400 غرام. ندخلها مليح في الميلونج تاعي بيان كوم يلفو. تنجمي تاني ديري الشوكولا ستادير ديريها افيك لو كاكاو. فوالا ديري موتي كاكاو موتي فاني، تاني موتي فاني هذيك كاش ديري اوليو لو ديري 400 farine 400 grammes de farine complet, ديري 300 grammes exemple 300 grammes de farine et 100 grammes باش تكملي بها العبر تاع لا فارين تاعك 100 grammes de cacao sucré
سكري ولا مر سون سكر. فوالا دروك انا غادي نحي هذه لا كويير تاع لو بوا، نزيد هذه باسكو هذه تخلط لي بيان كوم يلفو، هذه اللي موالفه بهم. فوالا فوالا تزيدي تقلبي. شوفي شتي كاع صاي بيان ما عندك وكميه تاع كما قال لك تاع لا فارين صاي سي بون. نوليكم دروك غادي نعمر المول تاعي، نعمر الكيك تاعي في المول. هاوينا درت له انا كاع بابي كليسون، دورت به كاع بابي كليسون هكا كما قال لك الواحد في السيكوريتي يا وما يسخليش ويجي شباب. بسم الله توكلنا عليك يا الله. نخوي كل شيء غطرة ما نخليهاش، قالك الواحد في كلامه. عمرته دوك غادي ندخله الكوشه كما قلت لكم 180 دوغري بوندون 30 مينوت 40 مينوت. كما قلت لك بوندون 15 مينوت خليه يطيب. كي تشوفي تشمي الريحه تشوفيه بدا يغومونطي يطلع لك بيان كوم الفو، عاده حلي الفوغ تاعك، دخلي لو بيك، شوفيه ناشف خرجي لو كاك تاعك، ماشي ناشف عاودي خليه يطيب. وكي تشوفيه طلع والحواشي كاع ولاو حمرين عاد شعلي عليه من الفوق باش تحمر لك من الفوق. اوكي نتلاقاو من بعد ان شاء الله من نخرجه من الكوشه. وعندنا ندير له ديكور تاع الشوكولا مع السور غلاسي كاع من بعد نشوف. فوالا دروك راني جيت وليت لكم الكاطو تاعي راه يطيب، وغادي نديرو دروك باش ندير ديكوراسيون. غادي ندير لا غاناش عندي راني ديت 200 غرام 200 مليلتر تاع كريم ليكيد. هاوينا كتشوفوا هاوينا، وديت معاها 200 غرام تاع شوكولا نوار ولا شوكولا اولي. انا ديت شوكولا نوار 200 غرام. غادي نبدا نشعل الغاز تاعي، ندير الكريم ليكيد تاعي تحمالي شويه حتى كي تطبخ، نوخرها من الغاز وندير عليها هذه الشوكولا تاع 200 غرام تاع شوكولا نوار. اوكي دوك انا نديرها ومن بعد نولي لكم كيش صنعت لا غاناش. انا هاي طبخات كاع تاعي شوفي ولات تغلي لا كريم ليكيد. غادي نوخرها انا من الغاز وندير عليها الشوكولا اللي قلت لكم عليها 200 غرام تاع الشوكولا. طفي الغاز ونوخرها سور دو كوتي. غادي نبدا نحط فيها هنا كتبتها كاع كيما هكا. نبدا نخلط فيها قدامكم. فوالا هاوينا لاكاناش تاعنا صاي دابت كاع. على غير نديرها انا دروك نخليها تبرد. جلي دو كوتي نخليها تفوادي ان تي فو ومن بعد نديرها في الفريجيدير. نكون خرجت الكاطو تاعي تاني يبرد شويه ونديرها عليه. كي نخرج الكاطو من الكوشه راني نوري لخواتاتي كيش نديروها، ونزيد عليها تاني ان ديسان تاع سوغ غلاسي. غادي نوري لكم عندي واحد لي موتيف غادي نوريهم لكم كي غادي نديرهم. نخليها منا تبرد منا شويه وبعد نولي لخواتاتي.
فوالا ها هي حباباتي، شفتو كي خرجت ما شاء الله غير نادير بيان طالعه كيما قلت لكم. خرجكم هكا شابه، سيبارو البلون داف والجون داف وحده وباطو بيان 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 افيك لو باتير، طلعيه بيان وكي تكملي تطلعي البيض وتطلعي الجون داف تاعك وتطلعي كلشي، قلعي الباتير وبدي تخدمي غير بال لا كويير تاعك تاع الباطون ولا الكليغ اللي عندك تخدمي بها لي غاطو كيما قلت لك. لا فاصون تاع اللي وريتها لك خدمي بها ما يطيحلكش البيض. بون ما نطولش عليك، انا غادي نديرها لاكاناش ترواك. هاهي ويناك تشوفوا بردات. شوف غادي نبدا نطلع الفوق ونخليها تهود. نديرها غير كيما هكذا، ها ça descend partout. فوالا شتيها كي يتهود. انا هذاك 200 مليلتر تاع لا كريم ليكيد مع 200 غرام تاع شوكولا نوار ولا شوكولا اولي. ها تخرج لك مول تاع غاطو كيك مطلق شباب. تعاودي ديري هكا باش تزيدي هي تهود. فوالا كي تبغي تعاود تهود دوزيام كلاصاج، لو بروميي اي لو دوزيام. فوالا دروك راني هاي درت لها لاكاناش، غادي نديرها في الفريجيدير شويه تبرد ونعاود نخرجها باش غادي نوريكم الديكور اللي غادي نديره ان بتي موتيف من الفوق. ها في الفريجيدير تبرد ومن بعد نولي لكم. فوالا راني وليت لكم كيما قلت لكم خرجته من الفريجيدير. غادي قلت كيما قلت تنجمي تخليه كيما هكا، تنجمي ديري له ان ديكور من الفوق لي زامون ايفيلي ولا لي زامون كوكاسي كيما تبغي، ولا لي كاكاوات ولا نوا كوكو ولا تخليها هكا سامبل. انا عندي هادو لي موتيف هم هنا تشوفي فيهم، غادي نحطها هنايا باش هذاك الديسان يخرج. المهم تجمي ديري سو كلاصي وتجمي تاني تخليها تبرد بيان كوم يلفو 2 اور 3 اور، تخرجيها وديري شوكولا بلون. حطي هذوك الموتيف من الفوق ايطالي الشوكولا تاعك من الفوق بلون، تنشف مليح ومن بعد قلعيها تو سويت يبقى هذاك الديسان تاني بيان. فوالا غادي نقسم لكم مورسو وتشوفوا كي جا من الداخل، ولا غادي نخليه شويه يبرد ومن بعد نقسم لكم. فوالا ها وينا صايي برد لنا مليح، مازال هكا لا شويه غيتهود بصح جا علامه كتشوفوا كيجي كيفطر. ها نقسم لكم شوفوا، ها لا مكلص لا ديك، يجي ناشف يجي خاوي خفيف. هيا جربوه وان شاء الله تنجحوا فيه. كما قالك الواحد ساهل ماهل، ان كيك سامبل تذوقيه كيما هاك لوليداتك تاكليه، ولا مام يجي عندك ان انفيتي تحطيه غير نادير. هيا السلام عليكم، على بروشان فيديو ان شاء الله.